والله هاي طلعت تخبل. هاي شو نسوي لهاي القرقوطة؟ شوف السلام عليكم شباب بنات، اليوم وياكم ابو حسن قلبا وقالبا يا شباب. طبعا مثل ما وعدتكم انه راح اسوي مندي، وقلت لكم من العين قبل العين جماعتي على التيك توك وجماعتي على اليوتيوب، تحياتي لكم جميعا وتحياتي لكل اخ واخت. طبعا عندي جديد، فيا شباب اليوم سويت المندي، ما يعني تدرون شلون مندي، يعني شكل بوز العراقي شيء مرتب تحفة، واليوم تعبت عليه هواية. فيا شباب قبل ما نبلش لا تنسون بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وخلي نوصل 200,000 يا شباب، ما بقى لنا شيء ان شاء الله. وصلنا ل 161,000 وان شاء الله نصل ل 200,000 في اسرع وقت. فخلينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم وما نتاخر لان دايخ من الجوع. طبعا هذا مندي وجبت وياه شنو؟ يقولوا له طقوس، هذا الطقوس يموت في الاكلات. بس خلينا نفتح لنا مجال شوية، تدرون شلون؟ نفتح لنا مجال نطلع هذولا، ما معلش مخليتهم هذول. شوفوا يا هذا امشي هذا، خلي لك هذا الشحمه، نجيب لك الطقوس. طبعا انا يعني مع خبرتي ومعلومتي انه الطقوس لازم يبرد، بس انا من الجوع بعد ما اتحمل قلت جيبوه. يا بسم الله هذا، تعال بسم الله. شوف هاي لحمة، شحمة ولحمة هاي، ما شاء الله تبارك الرحمن. الطقوس صاير شي يموت. طبعا هو هذا كل وجبته وكل بهاراته وشغلاته تقريبا، بس اللون شو اقول لكم، الالوان اللي تختلف عن القوس العراقي. هذا حبيبي لا تخبى، هسه نجيك عليك شوي شوي. قبل الصلاة نسوي مال الدجاج، تمام؟ وبال20,000 يوم كان عندنا 20,000 مشترك، بمناسبة 20,000 مشترك سويت مندي اليمني. بس التمن والمنظر صار رائع يا شباب. شوف هاي الملبساية، انا بس لي يتكبى شي، ما احب الاكل ما يتكباني، تمام؟ طيب بركته وطعمته تروح، دير بالكم من تاكلون لا تكبون. شوف يا الله، شوف هاي والله ما يتم الجوع. طبعا هذا طقوس يا ثوم وشغلات تخبل، ينطيك نكهة حلوة ويا المندي. طبعا هاي شو نسوي لها؟ ياك صاير ما شاء الله، صاير حلقوم حلقوم. شوفوا هذا ما ظل بيها شي. تعالي هنا انت، خليني شوية من الطقوس. شوف هاي قرقوطة. نطمسها هيك. بس الدارسين تموت ويا الاكل، تعرفون ولا لا؟ ويا المندي لازم دارسين، ورق الغار، نوم بصرة، يعني مع مرق اللحم تطبخ التمن، شي يخبل يصير. شوف والله هاي طلعت تخبل. هاي شو نسوي لهاي القرقوطة؟ شوف طبعا حيل حيل عجبتني الاكلة، مرتبه وعاشت ايدينكم يلي قلتولي على الهايه هذا المندي، والله انا ما كان ببالي بصراحة. خلينا ناكلها بالخاشوقه، تشوفون هاي اللقمة المرتبة. يا ويلي يا ويلي. دائما المندي، الرز العراقي، شلون اقول لكم، هاي الاكلات يعني تستحق واحد يسويها للعزايم، تعرفون شلون؟ اريد اشيل هاي الشحمه واللحمة، تشوفونها شباب؟ هاي طعمتها تصير غير شكل. خلينا شوية همينة اشوف ملبس هاي وياها. والله تخوف هاي الاكلة، تخوف. خلينا ناكل هاي بالخاشوق. هاي العيون جماعة الخواشيق، والله احلى لقمة. ويا اي اكله اذا ما تجيب هذا، اذا ما تجيبه وياك، بس قل لي انت شلون تحس بالطعم، قل لي، اسالني اكله بدون بصل شلون، شو تحس بيها؟ قل لي، فهمني يا اخي. يا عيني يا عيني. طبعا الكتف هذا جبت كتف يعني كبير شوية، مو فخذ، كتف خروف. الاول لحمه يصير نازوق يعني، من هاي اجيب انا دائما اجيب كتف ضلوع، عفوا. طب هذا يقولوا لي ملبس، طلعها شوفوا. الشحمات اللي فوق تصير ويا شو اسمه مال الكتف، الشحم تجي تخلي لك من هذا شوية، تخلي لك لحم نازق، تشوف وين اللحمة النازقة هيك. يا ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني والله كنت ميت من الجوع يا شباب، والله أنا من أجوع أفقد، من أجوع أفقد يعني. نجيب لك وصلتين. تعرفون شنو ناقصها هاي؟ الحمد لله. ناقصها كاسة طرش عراقي، والله العظيم نسيت ما جبت. جوعان جوعان حيل جوعان كنت. اريد تدرون شو اسوي؟ نجيب هذا هيك، نجيب البصل خليها هنا، خلي اللحم هنا. اريد اطلع اسوي لقمة من إيه هذا الشحم اللي فوق، تشوفون إيه هذا اموت عليه يعني. سوينا لقمة مرتبة آخر شي، تمام. يا عين كافي. راح نكمل شوية من العالميون. يا ربي لك الحمد والشكر حتى ترضى بعد ربع يا رب. مثل ما شفتوا يا شباب، طبعا لعيونكم، لعيون اهل التيك توك ولعيون اهل اليوتيوب سويت هذا الاكل، لان دائما تكتبوا لي اياها بالتعليقات، ودائما اللي بالبث عندي على التيك توك يقولوا لي يا احمد ليش ما تسوي المندي؟ فهاي سويت لكم اياها ووعدتكم واني على قد وعدي، وان شاء الله يكون عجبكم المقطع. واهم شيء لا تنسونا بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. تحياتي لكم غوالي وربي يحفظكم، اموت عليكم، bye bye.